النهاردة هنعمل وصفة خفيفة وبسيطة واقتصادية وما بتاخدش وقت ولا مجهود ولا بتاخد مكونات كتير، يمكن أي حد ممكن يقوم يعملها. حلقات البصل المقرمشة أو حلقات البصل المقرمش اللي بناكله دايما بره وعايزين نعمله في البيت، بس يكون طعمه زي الجاهز، يكون نفس التتبيلة، القشرة تكون ثابتة عليه، ياخد نفس اللون، ياخد نفس طبقة الكرامس الخارجية. هعرفكم كمان ازاي تعملوا التغليفة الخارجية بتاعته في البيت، وهقول لكم كمان على بدايل المكونات بتاعته للناس اللي صايمة او الناس اللي بتاكل نباتي. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لو اول مرة تشوفوني انا اسمي نادية، ما تنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. هنبتدي اول حاجه بتقطيع البصل بتاعنا. هنحتاج من بصلتين ل3 بصلات على حسب الكميه اللي انتوا عايزينها. هنقطع البصل بالقشر بتاعه زي ما هو كده. اهم حاجه السكينه تكون حاميه وتقطعوه بالقشر عشان يتقطع معاكم قطع منتظم والسكينه ما تزحلقش منكم ولا تتعور. وبعد كده بنفك البصل من جوه لبره. الطبقه الشفافه دي اول ما تيجي في ايديكم تشيلوها على طول، لان دي لما بنيجي ناكل البصل بعد كده يعني بتطلع في بقنا كده، بتبقى عامله زي الفتله، فوجودها مش حلو. فيفضل جدا، ما كانش يعني ضروري انها تتشال. بنشيل القشر من عليه ونحاول ان احنا نفكه من بعضه من جوه لبره، من الناحيه الضيقه ناحيه الناحيه الواسعه، لان دايما البصل بيبقى راكب على بعضه كده، في ناحيه ضيقه وناحيه واسعه، فتزقوا من الناحيه الضيقه ناحيه الناحيه الواسعه، ومن جوه من الصغير يعني لبره للكبير. وانتوا بقى بتعملوا كده هتشيلوا القشره الخفيفه دي اول ما تيجي قدامكم، يعني حاولوا ان انتوا تدوروا عليها وتجيبوها، وهتشيلوا القشره الخارجيه كمان. احنا عاوزينه يبقى شكله سميك ومنتظم كده على قد ما نقدر. وبكده البصل بقى جاهز معانا. دلوقتي بقى هنيجي للتغليفه الخارجيه. طبعا احنا عندنا في مصر بنقول عليه بقسماط مطحون، او اللي هو خبز مطحون، خبز مجفف مطحون، اللي هو بتغلفه بالبانيه العادي، بس مش هيبقى حلو قوي في الوصفه دي. في الوصفه دي احسن حاجه اللي هو البانكو بريد كرامز، اللي هو خبز مطحون بس تخين شويه، يعني الطحن بتاعه سميك. هقول لكم ازاي تعملوه لو عندكم خبز توست في البيت او اي حاجه زي التوست كده، بس مش عايزين الطبقه الخارجيه. بنشيل الطبقه الخارجيه اللي هي القشره بتاعت اي خبز من الحاجات اللي هي شبه التوست او الفينو او كده. طبعا الفينو بيكون صعب شويه فيفضل توست. احنا عاوزين الطبقه الفاتحه اللي جوه. وبعد كده بنفرمه في الكبة او في المطحنة فرم خشن، زي ما انتوا شايفين كده. بصوا يعني يبقى خشن كده ومش رفيع ولا ناعم خالص زي البقسماط المطحون العادي او الخبز المطحون العادي. وبعد كده بنحطه في صينية وندخله الفرن، ومش هياخد في الفرن اكتر من 10 دقايق، وبنقلبه كل شوية علشان ما يتحرقش، لانه هو خداع شوية فممكن فجأة تلاقوه اتحرق. فبندخله الفرن وكل شويه نبص عليه ونقلبه كده ونرجع ندخله تاني لحد لما ياخد لون خفيف قوي او يتحرمش شويه، يكون طري. بس اول ما هتطلعوه من الفرن هتبصوا راح نشف وبقى مجفف كده. دلوقتي بقى هنجهز الطبقه اللي هنغلف بيها حلقات البصل بتاعتنا. هنحتاج كوبايه من الدقيق، وربع كوبايه من النشا، معلقه صغيره من البيكنج باودر، معلقه كبيره من البابريكا، معلقه كبيره من الثوم الباودر، وملح حسب الرغبه، ورشه من الفلفل الاسود. قلبت المكونات مع بعض، ودلوقتي هنجهز المكونات السائله اللي هنحطها على المكونات دي. هنحتاج 1.5 كوباية من اللبن الحليب. لو انتوا هتعملوا الوصفه دي نباتي يبقى ميه من غير بيض ومن غير حليب عادي جدا. هنحط على لبن الحليب بيضايه وهنضربهم مع بعض كويس، وبعد كده هننزل على الدقيق بتاعنا حبه حبه لحد لما تحصلوا على قوام مش تقيل قوي ومش خفيف قوي. وزي ما قلت لو احنا صايمين او بناكل نباتي يبقى ميه، وهننزل برضو على الدقيق والبهارات بتاعتنا ديت حبه حبه لحد لما نحصل على قوام الخليط اللي هو سميك اللي انتوا شايفينه ده. بصوا انا بشيل المضرب وارفعه عشان اوريكم بيحصل كده ايه، خيط كده جوه الخليط. هو ده القوام اللي احنا عايزينه، يكون تقيل شويه علشان يمسك على البصل من بره. الحبه دول هسيبهم علشان لما احط البصل في الخليط دهوت ممكن الخليط يتقل بعد شويه، لان احنا بنحط البصل الاول في دقيق ونغلفه كويس جدا بالدقيق علشان يمتص اي رطوبه او سوائل من عليه من بره ويلزق في الطبقه السائله دي كويس. وبعد كده بنحطه في الطبقه السائله ونقلبه ونرجع نحطه في البريد كرامز او البانكو
وبكده هو جاهز معانا. بس احنا لما بناخدها من الدقيق نحطها في الخليط السائل، الخليط السائل بعد شويه كده ممكن يتقل معانا، فحبه اللبن اللي فضلوا خلوهم ممكن بعد شويه تخففوا بيهم الخليط. لحد لما خلصت الكميه كلها حطيتهم على صينيه، رصيتهم كده رصه محترمه، ودلوقتي هنحمرهم. عاوزين الزيت يكون سخن ولكن متوسط، يعني مش حرارة عالية قوي ومش حرارة واطية قوي علشان ما يشربش زيت، فالحرارة تكون النار متوسطة، يعني حامي ولكن النار متوسطة. لو هتستخدموا ترمومتر درجة الحرارة تبقى 160 تقريبا، وتحاولوا تحافظوا عليها. قبل ما تحطوا حلقات البصل سخنوا الزيت زيادة عن 160 أو سخنوه زيادة عن الدرجة المتوسطة، علشان خاطر لما هينزل فيه البصل درجة حرارته هتنزل شوية. يا دوبك بياخد لون، وبعد كده بنرفعه ونحطه على منديل او على حاجه علشان خاطر يمتص الزيت. ادوله فرصه ان الزيت يسخن تاني او يوصل لمرحله السخونه تاني، وبعد كده نزلوا بقيه الكميه. ما تحطوش كميه كتيره، يعني 2 3 4 بالكتير. انا حاطه 2 كبار وواحده متوسطه وواحده صغيره علشان خاطر ما يبقاش فيه كميه كبيره جوه. شايفين لونه بقى فاتح وجميل ازاي؟ عشان احنا عملنا البانكو في البيت او عملناه بنفسنا، فكان لونه فاتح، مفيش فيه بهارات كتير ومفيش عليه حاجات كتير تخليه غامق او تغمقه. القشرة ثابتة عليه ويعني مقرمش جدا. بصوا انا بوريكم بس بمسك واحده. البصل عموما لو القشره مش ثابته عليه، اول ما تمسكوه في ايديكم كده بصوا راح تفك منه. بصوا انا بخبط عليه عشان اوريكم قد ايه هي متماسكه ومقرمشه. الصوص ده انا حسيت ان الفيديو هيطول لو عملته معاكم، فهنعمل حلقه مخصوص او فيديو مخصوص للصوصات كلها. شايفين شكلها جميل ازاي؟ حتى الصغننه دي شكلها حلو جدا، يعني ماسكه نفسها كده، ومش عايزه اقول لكم مقرمشه من بره وطريه من جوه، وطعمها حلو قوي. البهارات اللي احنا حاطينها مظبوطه جدا، مش هتحتاجوا تحطوا اي حاجه زياده. وبس كده، اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش تجربوا الوصفه وتقولوا ايه رايكم فيها، ونزلوا تطبيقاتكم على الجروب بتاعي على الفيسبوك، واشوفكم ان شاء الله المره الجايه في فيديو جديد.